دي بعض الافكار اللي جات لي لما حطيت نفسي في كورس الديفلوبر، وشفت لو انا عايز ارضي العملاء اللي اشتروا معايا قبل كده بالغالي هرضيهم ازاي. مصر كلها دلوقتي مستنيه وعندها امل ان الاسعار بتاعه العقارات تنزل، خاصة وبعد انتشار خبر ان رئيس الوزراء هيجتمع بالمطورين العقاريين الكبار في مصر لإعادة التسعير وضبط التسعير في السوق. فكرت انا في الموضوع وقلت لو انا هكون رئيس الوزراء ايه التوصيات اللي ممكن اعملها للمطورين، او لو انا مطور وعايز ارضي العملاء اللي اشتروا معايا في السنة اللي فاتت واللي قبلها بسعر تسعير للعقار كان مبني على ان الدولار هيوصل 100 جنيه في مصر. هعمل ايه عشان ارضي الناس اللي اشترت معايا بعد الدولار ما وصلش 100 جنيه وثبت على 50 جنيه هو داخل في سنه، ونزل كمان تحت ال 50 وصل لل 48 تقريبا في البنوك. فبالتالي اسعار المواد الخام قلت، فبالتالي من المنطقي ان الناس تشوف ان تسعير العقار المفروض هو كمان يقل. بس هنيجي في نقطه نصطدم بفكره انه ايه، ان في خط احمر كده في مصر اسمه العقارات سعرها عمره ما نزل، وبالتالي ده اللي بيخليها استثمار امن لكتير من الناس. انا هحط فلوسي في عقار وبعد سنه او 2 او 10 او 100 عمر ما العقار ده سعره هيكون نزل ايا كانت ظروفه وحالته. فبالتالي هنحل الاشكاليه دي ازاي؟ خلينا نفترض مؤقتا انها مش اشكاليه وتعالى نفكر في حاجات. لقيت ان انا لو ديفلوبر وعايز ارضي الناس اللي معايا، اولا مثلا ممكن اديهم اشتراك في النادي او كلاب هاوس بتاع اي مشروع ببلاش، ممكن كمان اشيل من عليهم وديعه الصيانه، ممكن كمان امد لهم سنه او 2 قسط في نفس التسعير بتاع اليونت. يعني لو حد اشترى يونت ب 10 مليون جنيه التقسيط على 10 سنين ممكن اخليها له 12 سنه وتفضل ب 10 مليون جنيه، ما احطش عليه فوائد او زياده في السعر بتاعها. ممكن كمان اديله اشتراك في الباركنج هديه. ممكن لو انا عندي مشروع ساحلي اديله فيه اشتراك مدى الحياه او لفتره معينه من الزمن يقدر يطلع فيها كل صيف، ولتكن اسبوع كل سنه، 10 ايام كل سنه، شهر كل سنه، ايا كان. يعني مش حاسب ازاي، بس مجرد فكره. ممكن كمان لو هو عايز يرجع اليونت بتاعته اخدها منه بدون ما اوقع عليه اي شروط جزائيه. دي بعض الافكار اللي جات لي لما حطيت نفسي في كورس الديفلوبر، وشفت لو انا عايز ارضي العملاء اللي اشتروا معايا قبل كده بالغالي هرضيهم ازاي. احب اسمع منك حاجتين بقى. لو انت مطور ايه الافكار اللي ممكن تقترحها ترضي العملاء اللي اشتروا معاك بالغالي في ظل ان الاسعار دلوقتي الناس شايفه من المنطقي انها المفروض تنزل شويه؟ ولو انت اونر اشتريت بالغالي فعلا، هل مش هيهمك قوي ان سمعه العقار بتاعتك مثلا تتاثر بالسلب من خلال ان سعر العقار اللي انت اشتريته السنه اللي فاتت بمبلغ معين سعره يقل؟ يعني لو انت فعلا عايز ده، مش شايف ان هو هيكون ليه تاثير سلبي عليك؟